3 parti. Let's go. يلا. ميكانيكس. مرحبا. ليه عاد، ليه عاد بقى لك ما تصورنيش. خلي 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 تنقص. حتى كان متصور السر فوقاني. جوك. Ça va مريقل؟ السر فوقاني. جوك باهي؟ جوك باهي ولا؟ الحمد لله يا رب. فرحان ولا؟ فرحان على الاخر. نحب التويوتا، نحب التويوتا. نحب التويوتا. يا جماعة donc اليوم تويوتا هايليكس كما عيطوا لها الهايليكس. Donc اليوم عندنا une version quand même bien optionnée en boîte automatique، عندها toutes les حاجات sympathiques على الاخر كالعادة. تويوتا من غير تفلسيف، يحطوا اللازم في اللازم من غير ما يحطوا حاجات زايدين. والسلام عليكم. اول حاجة une fonction. Un bouton une fonction، هذاك اش نحب انا، مش clim écran ودرا لا لا، كل شيء بالبوتونات، كل شيء جاوبيه. اول حاجة عندنا بانه يا سيدي بن سيدي، كرهبة هذه بيك اب تنجم تحط فيها اكثر من طورناطه. Ça va ça va. عبي وشعلي. وفي بالي superficie في اكثر من شوية من 2 mètres cubes، مانيش نحكيو على دار، نحكيو على كرهبه 2 mètres cubes. تنجم تعمل لها préparation كاملة للجمل، تحط لها tente de toit، تعمل préparation في تحسيلو كل شيء تعمل الكرهبه هذه، كل شيء موجود، كل تنجم تعمل كل شيء. Voilà donc اكثر من طورناطه هوني في البناء. عندنا بالطبيعة هذايا en option، هذايا la plus optionnée، عندها الفنارات بال LED. الاكثرية عندهم فنارات donc فنار عادي معناها مش LED العادي. كي نجيو هوني امور suspension، من قدام فيها des amortisseurs، من تالي فيها donc des lames لامات. Malgré que فيها لامات quand même ça va confortable. Ça va كل يوم مريقل ولا كل يوم؟ Ça va. معناها انا حاجة اللي تعجبني عند تويوتا يعملوا لك كرهبه normalement لامات يتسمى حطب، كرهبه حطب معناها normalement كيما ال chasse par exemple، ال chasse ظهرك يتقسم. Surtout في autoroute، انت تعمل برشا autoroute. Ça va في l'autoroute مريقل، ça va في l'autoroute مريقل. شفت يعملوا لك حاجة بال lames confort على الاخر، معناها c'est très تنجم تعمل بها اللي تحب عليه، تتعشى، تخرج مع صحابك، ما عليها حتى اذا نوريو منظر من قدام. الكل كرهبه والله elle est magnifique bro، بالرسمي انا تعجبني على الاخر. استنى خلينا نطلعوا شوية هذا. شو المنظر؟ ياسر حلوة bro، ياسر حلوة برجولية، انا ياسر تعجبني. تنجم تخرج بها، تنجم تخرج المدام، تنجم تمشي تتعشى، تنجم تمشي كان ما نغلطش تاكوما صغرونا. تاكوما صغرونا، يعطيك الصحة. انت تعرفني عاد انا ma voiture بالرسمي عندي كرهبه بركة في مخي، تاكوما TRD Pro. هك جاونا به. تاكوما TRD Pro فيها suspension في الكريس bro، مهبله مهبله، ما عبيد ما مهبله شوية. اه نحب شنيا؟ نحب تويوتا. On a ici donc حكيت قبيليك على suspension، on a quand même des pneus حلوين تعمل بها off-road، تعمل خدمة off-road بالعجالي هذوما مريقله. مريقل OK. طيح على هواية. D'origine هذوما؟ هذا ما d'origine. قد مشى الكرهبه؟ 35000. 35000 OK. Les rétroviseurs en chrome. الدنيا off-road. لا لا مش contraire. حتى من فيها ال keyless go، معناها تنجم تسكر وتحل. Bon مفتاح الداخل، اسكت، مفتاح الداخل mais tout en chrome، معناها quand même حلوة. و les jantes كحل d'origine très bien finies برجولية، انا عجبتني على الاخر. Bon l'intérieur بالاحمر ماهوش d'origine، ça a été fait، معناها عملوا مولا الكرهبه عملوا. عند شكون قلت لي عملته؟ الكريسي عند شكون؟ الكريسي كوير اوتو. كوير اوتو وين موجودين هذوما؟ رياض الاندلس. والله انا عجبني. انا نغسلو d'origine راه. انا بصراحة عجبني وقلت لي وقتها في نهارتها من الاول. برجولية حلو برشا برشا. خلينا نمشي نحل شوية شبابك كي نجمو نشوفو. والله نغسلو d'origine من الاول، كان ما قاليش هو راهو tissu. نزل على l'embrayage. هاي juste باش نحل شبابك شوية ضوء. Donc تفرجوا quand même الركشه من تالي. عندنا هوني accoudoir، كانت فيها accoudoir ولا هو حط لها؟ لا لا فيها accoudoir. كانت فيها OK bro، حلوة على الاخر. Mais on est bien, عندنا On est très bien. On est très bien, عندنا accoudoir، عندنا elle est confortable ولا من تالي. مريقله والله مريقله. On n'est pas très droit فيها. انا شباك هوني. هذوما مريقله على الاخر. ماهمش très droits. très droits، mais انا مستانس نسوق مستوي. Donc ما خلقنيش، فهمت؟ انا معناها ال position تاعي تاع السوقان اقل شوية من هكا. ظلمت. ظلمت برشا. عادي عادي، ما يسالش. خلينا نوريو قدامي توا. اجا بحذايا من غادي. Donc intérieur toy. Donc هوني عندنا un écran 8 pouces فيها ال CarPlay، Android Auto، نلقاو 4 feux، نلقاو هوني les bouches de clim، تنجم تريقل الوقت هوني، les heures، minutes، secondes، تك تك، تنجم تريقل كل شيء. مريقله على الاخر. عندنا هوني l'écran، ال clim. Ouais, clim automatique قوي وتنقص. Boîte automatique هذا، c'est une boîte automatique 6 rapports، ياسر حلوة بصراحه، العز. عندنا هوني l'ESP، عندنا ال diff lock، le différentiel central arrière هذا للرمل. وباش تاخذ، معناها باش تاخذ ال différentiel central arrière لازمك تحطها في رزين، معناها low four، معناها في رزين باش تنجم تحط ال diff lock، sinon ما يتحطلكش. هذيك c'est ال mode power، full power. انا هذا pendant 10 secondes، حاجة هكا ولا زعما. كيما توربو. كيما توربو. يعطيك 20 secondes. Ça, je sais pas, mais en tout cas, franchement, ça n'a juste. Donc, on a هوني quand même régulateur de vitesse. Adaptatif ولا؟ Je pense pas. ماهوش adaptatif. Connaissant Toyota، تفلسيف هذا ما عندهمش. شوف، باش يقول لك اسمعني برجوليه، drive safely، فهمتني؟ And obey traffic rules. شوفونا وين on va bien obéir. Ouais. Traffic rules بالضبط. لا مريقلة والله، مريقلة على الاخر هكا كرهبة. هذايا option لازمها. Obligatoire. طبعا كاين هوني في بالي عندنا، voilà، تك. Trois modes فيها، mode sport، mode power. Power اللي هي Power نتاع تعطيك جري. أكلة على الآخر. نتاع جري، تعطيك أكل. خلينا نوريو ال moteur. Déjà ما عادش فما تولي presque style RAV4. دوكو من 0 ل 190 flèche. قداش top speed؟ نزلت؟ 170. 190 جبت بها. 190 في المانيا. 190 جبت بها. في المانيا. بنزرت تونس. لا، في المانيا. بنزرت تونس نتاع المانيا. في المانيا. شتوتغارت برلين. Donc bon، ال moteur تويوتا. صراحة مول الكرهبة قال لنا خلينا نعمل له ضربه وكل، قلت له لا، خليها كيما هكا. في l'état brut. لا، هذيك تويوتا باش تقعد تنظف، تي مش باهيلها، تحب المسخ، الوسخ تحب. Donc هوني عندنا moteur D4D 2 لتر 4 مازوت، 150 chevaux، 400 couples، couple مريقله على الاخر. Juste باش نسهلك حياتك. بس في يدك ترى. Voilà. جاوك به. هذا هو ال bouton اللي هذاك هو ال bouton. كي تتعوج نعمل هكا. Voilà، donc D4D معناها D4D، D4D c'est une technologie عملوها تويوتا باش يعملوا بالرسمي موتورات fiables على الاخر، معناها des moteurs injection directe. هما شنو الاسم بال anglais؟ نسيتو، اما من الاخر مانيش نفلس نحكي بال anglais، mais au moins هاكا في بالكم اللي injection directe معناها موتور اقوى، c'est plus puissant، c'est plus robuste، وزاد ما يموتش موتور صراحه، pour un 4 cylindres increvable. Bon. Bro. Entretien يشدك. En fait هذيك هي، تويوتا يحبوا entretien minimum، عرفت؟ Juste تعمل les entretiens à jour وهذيك هي. كان شفت لقيت بكا. نهار تويوتا في ال voie d'arrêt d'urgence راه فما حاجة اخرى. C'est que فما مشكله، معناها فما عبد في الكرهبة تقلق ولا مش من الكرهبة معناها. Exactement. كيما وقتها اخر مرة ما توقفش. فما pub، اسمع، je vais la mettre، فما pub في يوتيوب، فما مراة تحت panne، مراة ومراة. مرا. مراة. قنبله. تحت panne وقتها التويوتا، نسيت ال modèle، modèle صغير مش كبير. تويوتا 4Runner. لا لا، صغير صغير. 4Runner، 4Runner تعدى قال. ما نعرفش انا موديل، هو حسيلو مراة في تويوتا تحت panne وراجل قاعد يغزر وصاحبه قال يوقف وقف وقف، بعد دخلوا مشي قطع، قال له شبيك bro؟ قال له فما؟ قال له bro عادي، معناها تشوف تويوتا طاح panne فما حاجة bizarre. ومن بعد 2 secondes après الراجل هو طلع راجل وعنده ماسك وطلع معناها meurtrier. Donc comme quoi تويوتا bizarre، كي تشوف تويوتا واقفة في الكيس c'est que bizarre على الاخر. شو عملت بيها donc؟ عند موس، شنو اخر؟ مشيت كلسة عند موسى، رتيبة. مشيت رتيبه لبرشا مريقه. بحورة. رتيبه حلوة. رتيبة رتيبة. مريقل، مشيت لبرشا بحورة. بلي كنكم مغرومين بال quatre-quatre قولونا البلايص اللي مشيتوهم، كاينكم عندكم بلايص ما نعرفوهمش برشا ولا ما همش. برشا عباد يعرفوهم، قولونا في les commentaires، peut-être نمشيو نعملوا طله. Voilà، bon، à la prochaine. À la prochaine. معرفة طيبه. Bon، شفنا بعضنا déjà، voilà. مرحبا بك. معرفة طيبه. À plus. يا جماعه، مرحبا بكم. Donc ظهر لي بديتوا تستانسوا شوية تشوفوني قبل. Donc à la fin de la vidéo، malheureusement مولا الكرهبة il a eu quelques petits problèmes باش يرجع. نهارتها déjà on a eu quelques petits problèmes aussi. حاسيلو il y a eu quand même مشاكل في الفيديو هذه. جينا برسمي مخر، on a eu un problème، donc خلطنا مخر وكملنا quand même. معناها النهار وفي فيسع فيسع، même pas في ساعة عملنا le maximum. و donc les routiers censé نعملوه نهار اخر، malheureusement ما لقيناش وقت، مولا الكرهبة ما نجمش non plus. Donc voilà، donc هاني باش نعمل لكم فيديو هوني. En même temps je profite باش نحكي لكم على حاجات اللي مانيش censé معناها en vidéo نجم نحكيهم. اول حاجه، قولوا لي بالرسمي بالله، حاولوا برسمي le maximum، خاطر انا كل مرة نقعد نقول زعما نجم نصور، زعما généralement معناها نعمل حاجات اللي انا نحب نصورهم. Après tout معناها نعرف اللي العباد كل عبدو كيفاش، on n'a pas tous les mêmes goûts. معناها نقول peut-être que انا حاجة نحبها، انتوما peut-être que ما تحبوهاش. Donc حاولوا معناها برسمي حاولوا في les commentaires حطوا لي شنية الكراهب اللي تحبوهم نصورهم، micro citadine، citadine، اي كرهبة في تونس موجوده، قولوا لي وانا نعمل بالرسمي mon maximum باش نصورها، que ce soit 100% électrique، V10، W12، نعمل le max، نعمل برسمي le max باش نصورها. حاجة اخرى، donc oui، donc الهيلوكس انا بصراحة الحمد لله عندي une grande expérience avec تويوتا. Déjà وانا صغير كبرت في تويوتا بصراحه، و j'ai eu la chance بالوقت معناها جربت pratiquement التويوتا الكل، معناها 105، 180، 92 Atmo، 80 24 توربو، النيجا معناها les 4 portes، الشاس معناها فما المازوت و l'essence زوز جربتهم، 200، 300، 300 في l'essence، 300 في المازوت، 200 في l'essence زادا. معناها pratiquement toutes les motorisations، كل شيء جربتهم. وتوا la Hilux j'avais pas essayé، j'avais essayé l'ancienne version. القدم، الجديد هذا ما جربتهاش بصراحة. Toujours aussi robuste. الحاجة الوحيدة، وقلتها انا dans une vidéo Instagram وبرشا عباد رجعوا لي في les commentaires، enfin plus في les messages privés، mais معناها كي قلت c'est une voiture avec une bonne base de préparation pour le off-road. معناها الكرهبة هذيك تشريها comme base وتعمل عليه une préparation باش تمشي اي بلاصه، تعمل camping، تمشي للصحراء، تمشي تعمل اي تحب، معناها برسمي اللي تحب عليه. Certes c'est pas une voiture très confortable، معناها عندك la mette، معناها au niveau des amortisseurs، donc فما des amortisseurs à l'avant، des ressorts، n'importe quoi، des lames à l'arrière، donc la mette معناها c'est quand même حطب شويه، فهمت؟ Donc فما des kits تشريو، des kits avec lames et ressorts زادا يتحطوا pour que ça soit vraiment plus confortable وتنجم تسوقها كل يوم. حاسيلو، donc si vous aimez les vidéos كيما هكا، par exemple les essais routiers ولا essais off-road نتاع 4x4، فما une vidéo نتاع تويوتا essai sur sable عملتهم على 200، على عملت 300 زادا، عملت chasse، que ce soit essence، مازوت. Donc برا شوفهم les vidéos توكم si ça vous plaît. شنو اخر؟ Donc الكرهبة بصراحة انا سقتها même pas، عملت بها شوية هكا، حلوة ياسر. L'intérieur بالرسمي كيما قلت لازم في اللازم. تويوتا انا هذيك حاجة اللي تعجبني عندهم، ما يحاولوش تفلسيف، يعملوا شوية حاجات اللي يعرفوا يعملوهم يعملوهم، حاجات اللي ما يعرفوش يعملوهم ما يحطوهمش، ما يكاسوش ريوسهم يقولك نحاول نعمل حاجة جديده، innovation ولا حاجه. لا، ما يحبش de problèmes d'électronique، ما يحبش مشاكل. و c'est pour ça que je pense que les تويوتا يشدوا اكثر من الكراهب الاخرين، خاطر après tout زاد ال technologie D4D. برشا قالوا لي اي D4D اش معناها؟ D4D c'est une technologie، معناها D4D c'est une injection directe اللي برسمي تعطي الموتور، تعطي قوة déjà في الموتور، تعطي longévité، fiabilité. معناها برسمي c'est top، que ça soit le VVTi en essence ولا le D4D en مازوت. برسمي تويوتا ils ont fait quelque chose de بارك الله عليهم، حاجة حلوة ياسر. وزاد برشا قالوا لي 2 litres 8، 2 litres 8، 2 litres 8 في الدار ما همش موجودين، هذيك علاش ما حكيتش عليها. برشا عباد قالوا لي راهو لا، c'est pas la seule motorisation، ولا احكي على toutes les motorisations. في تونس la seule motorisation اللي موجوده c'est le 4 cylindres 2 litres 4، 150 chevaux، 400 Nm de couple، 8 chevaux في carte grise. هذيك اللي موجوده. ال 2 لتر 8 ما نعرفش يجيبوها من يا نونتي، يجيبوها من العباد RS، يا معناها بال FCR، يا ما نعرفش. Mais en tout cas في تونس دار تويوتا ما تبيعش الكرهبة هذيك. Voilà، donc ما تنساوش كالعاده عملوا لي، ça fait plaisir، un petit j'aime، un petit commentaire. قلت لكم dites-moi شنو هي الكرهبة اللي تحبوا نصورها، تنحى نعمل مجهودي باش نصورها. ويا جماعه نقول لكم bon dimanche، بسلامه.